خطيرة. تستحق تجربوها، تستحق تجربوها. خالو، ما بقت عندنا بس هاي الكيكه، شو نسوي بيها؟ هاي 5 حبات. شلون كيف؟ هسه راح ندخلها للثلاجة 3 ساعات ونرجع لها. وهسه طلعنا الكيكة من الثلاجة وزيناها بهذا الشكل اللي هسه انتم قاعد تشوفوه قدامكم. وهسه اجى وقت التقييم، راح نقيمها انا وعسولة. يلا نبلش، بسم الله، ونقول بسم الله. خطيرة خطيرة. تستحق تجربوها.